صباح الخير عليكم البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانين واحد mini cake البنات، زوين وساهلين وكيوجدوا بالخف، ديال الماندارين، كيجيو رائعين، واحد النكهة ما نعاود لكمش عليها، زوين البنات. بخليط وجدنا 11 او 10 ديال ال mini cake. انا عندي هادو راه كبارين واحد شوية، الا كانوا صغار يكونوا يخرجوا لكم اكثر. المهم عندي هنا ندوزو الطريقة والمقادير في نفس الوقت. عندي تما جوج ديال البيضات، وغندير تما واحد القبيصه ديال الملحه، غندير كاس مع مرش ديال السكر، وبنفس الكاس غنعبر به الزيت، يعني كاس مع مرش ديال الزيت، كاس مع مرش ديال السكر، وكاس مع مرش ديال الماندارين. وهنا قشور ديال الماندارين البنات، ماشي الليمون ماشي اللتشين، ولكن الماندارين كيجي واحد النكهة كتجي زوينة. وكنطربهم هنايا غير بالطراب اليدوي، يعني ما كنخدمش كاع الطراب الكهربائي، تقدروا تخدموا به ماشي مشكل، او الخلاط. هنايا وخدمت غير بجوج بيضات، الا كانوا البنات عندكم البيضات الصغار ديروا 3. انا ملي كيكون عندي دائما واخا القياس كيكون يعني خصك دير 3 او 4، ولكن الا كانوا البيضات كبار راه كنقص. صافي هنايا كنطرب هادشي مزيان، وبنفس القياس ديال الكاس ديال العنبه، كاس مع مرش ديال الزيت وكاس مع مرش ديال الماندارين. ماندارين البنات كيجيو les cakes ديالو او البسبوسات ديالو، او المهم اي حاجة كتصايبها به كتجي زوينة. صافي هنايا وغنطرب واحد شوية، وغنزيد الدقيق، وغنزيد تما واحد الخماره فئة 8 غرام، غير وحده البنات انا درت على حساب mini cake باش ما يجيوناش طالعين، ما خصناش نكثروا من الخماره. صافي هنايا غنزيد الكاس الاول ديال الطحين، وانتم الطحين كيبقى عينكم ميزانكم ولا حسب الطحين واش كيشرب ولا لا. صافي هنا درت الكاس الاول، الكاس الثاني، وغندير الخماره ونخلط وغنشوف، يعني الا جاني الخليط شوية خفيف راه غنزيد الدقيق. انا هنا البنات كنخدم غير بالدقيق العادي، حيت بزاف الاخوات كيقولوا لك الا ما كانش الدقيق ديال الحلوى راه ما يصدقلكش. هذا غير طحين عادي اللي كنعجنوا به الخبز، ها هو راه كنصايب به les cakes ديالي، نصايب به البسبوسات، نصايب به المهم اي حاجة كنحضرها به الحلوى. صافي هنايا راه كنخلط، وبان لي الخليط باقي شوية خصو الدقيق باش ما يجيناش هكا كيتقطع ولا كيجينا الكيك تيطلع وكيهبط. زدت هنايا نص كاس ديال الدقيق، يعني في المجموع عندي تما جوج كيسان ونص ديال الدقيق. وكما قلت لكم الدقيق كيبقى حسب النوعية ديالو، راه يقدر يكون ديال الحلوى ويكون ماشي ما كيشربش، ويكون تقدري ديري كثار، يكون ماشي مزيان. ماشي حنايا الا ما كانش طحين الحلوى ما نديرو لا كيكة، ما نديرو لا بسبوسه، ما نديرو حلوى، ما نديرو بالعكس. انا البنات حتى الطحين العجينة قسما بالله كنوجد به الجينواز، ياك الجينواز اللي ما كيصدقش بها، يعني خصك ضروري طحين الحلوى، كندير لها طحين العجينة. صافي هذا هو الخليط البنات، خصو يكون بحال هكا. راه في ساعة كيوجدوا الفران عندي كيسخن. انا عندي هنايا 12 ال moule، ولكن هنا حطيت غير ما درتهمش كاملين بهم حتى نشوف، حيت عندي شوية كبارين، الا كانوا صغارين راه يجيكم 12. هادو عندي زايدين شي شوية، ما عرفتش شحال فيهم بالضبط، ولكن زايدين شي شوية هادو. صافي هنا راه كنخوي وكنقاد، ومن بعد عاد نقادهم هكا، نخبطهم واحد شوية وكندخلهم يطيبوا في الفران. كيجيو البنات رائعين هاد les mini cakes، غزالين وما كيديوش معاكم واحد الوقت اللي هو كثير، تقدروا تنوضوا في الصباح وتوجدوهم او في العشية دغيا خفا زربان. والفران كنخليه مشعول غير من التحت. من بعد ما طابوا البنات هنا راه باقيين سخونين، راه سخونين وكنخوي فيهم، كيجيو ساهلين. وال moule les moules ديالكم راه كدهنوهم بالزبده وكترشوهم بالدقيق او الزيت اللي عندكم. هنايا عندي كاس ديال الماندارين، وتما نص كاس ديال الماندارين، وزدت كملت عليه الماء، ولكن كاس ما عامرش، ما بقاش ديال الماندارين، وزدت كملت بالماء، يعني نص كاس ديال الماندارين زدت كملت الماء اللي بقى واحد ربع كاس. هنا عندي جوج معالق د مايزينا النشا، وعندي السكر كيبقى حسب الذوق. السكر هنايا درت هنايا واحد معلقه ونص، معلقه عامرة ومعلقة ما عامراش. هاد المعلقة البنات ما عنديش كبارين بزاف. صافي هنايا كنحرك داكشي كلشي بارد وغندير تما فوق البوطه. راه كتجي زوينة هاد la sauce البنات، كتجي غزاله، وكنزينوا بها les cakes ديالنا. تقدروا ديروا نتوما اي صوص كتعجبكم. هنايا من بعد ما غلا ليا مزيان راه زدت واحد النكهة ديال البرتقال باش كتزيد تعزز لنا ديك المذاق واللون، كتعطيها عاود اللون. صافي هنا راه وجدت ليا ديك la sauce ديالي، راه وجدات، وغنمشي باش نخويها في ال mini cake. كتجي واحد النكهة البنات، كتجي غزاله غزاله، غير جربوهم وساهلين. يعني هكا ملي تشهاو شي حاجة، هذيك راه خويت وكنت حاطاها ما مقاداش حتى ساحت ليا واحد شوية، حيت باقي الخليط سخون بزاف، شو باقي سخون بزاف، وانا كنخوي في الكريمة عاد باش نخليهم يبردوا باش كيرطابوا كيجيو هما هادوك. كنعمر دوك الحفيرات. تقدروا البنات هذا الخليط ديروه في moule كبير، الا عندكم moule كبير بحال هكا ديروه في moule كبير، ولكن هما فرديين كيجيو حسن صراحة. صافي هنايا كنعمر في دوك ال mini cake. هنايا البنات جبت الكوك، وانتم تقدروا ديروا اي حاجة تزينوا بها، كيبقى اختيار ديالكم. يعني تقدروا تخليهم بحال هكاك وديروا عليهم غير طريف ديال الماندارين وواحد الورقة ديال النعناع. بغيتو دير لهم الكوك، ديروا لهم اي حاجة، تخليهم هكاك اللي بغيتو، غير تزين وصافي. والمنظر يعني باش لا شفتوهم، يعني الانسان كيشوف الحاجة العين كتاكل قبل الفم. صافي هنايا هادشي اللي كاين البنات، كيجيو البنات زوينين، كيجيو غزالين وساهلين، المقادير اللي هي مضبوطة وبسيطة، اي اخت تقدر توجدهم في الدار ديالها. تياخذوش معاك واحد الوقت اللي هو كثير. انا نقطع لكم واحد الوحيدة وتشوفوها كيفاش كيجيو البنات غزالين غزالين، غير جربوهم، انا مأكده يعجبوكم. وهادشي اللي كاين البنات، بسلامه عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله ووصفه جديدة.